وهذا محرك الفورد ال8 سلندر. شغل محرك، انتظره يكنك. موجود صوت دراجة كليته. من تاخذ هذا الجهاز هذا سمعوني وتربطه ويا التليفون، هذا تطفيه صار صوت محرك اعتيادي. عندك yes check engine، check engine طبعا بكل الجيتشات، يقدر يفحص لك محرك، خريطة، throttle. هاي هسه خليه يكنك. هسه عندي هنا خال اذا تباعون هنا ال run، هسه اذا اخليه هاي هذا تباعون ال run، هذا نفس ال run. هنا ال accel، ال vacuum، عندك سرعة، عندك ال run هنا ثاني. انت تريد شوف شلون تخليهن الجيتشات، عندك كبار صغار، عندك هاي الميلان، عندك التايمرات مال السرعة، الانطلاقات مالتك، عندك ال run هنا، عندك الانطلاقات خلال ربع mile، نص mile، او هذا 8 mile، هذا ربع mile، من 0 الى 60 ميل، ومن 0 الى 100 كيلومتر بشقد تمشي. عندك check engine، هو يسوي لك بحث عليه. طبعا تقدر تصفر العدادات، تقدر تصفر الكودات. هذا تشوفه دا يحسب 71 74%. عندك هاي العطلات اللي هسه انا عندي بالسيارة، عندي دا يقول لي ال sensor الاول circuit slow response bank 1 sensor 1، اللي اعتقد حسب معناها انه هي شو يصحوا لها؟ يعني شمعة الاحتراق الأولى، ال sensor مالتها حسب ما اعتقد، ولا انا ما اعرف كل شيء زين. عندك اذا صلحت تقدر منه انا راسا هو يسوي لك ال default مالتك. عندك اذا تطلع من هذا البرنامج اكو غير برنامج ايضا مشابه اللي هو اصلا free بال market موجود. عندك هذا همينه نفس الحالة الجيتشات. هسه خليه يكنك عبر البلوتوث. عندي هسه كنك عندي هنا حتى الفيول شقد بيها السيارة، خل النص، عندي ال run هذا، عندي ال fuel pressure، عندي درجة حرارة، عندي هنا المحرك شغله كليته، العدادات اللي من run، من intake، من coolant، ال load، ال axle، ال GPS، ال speed، يعني هواية شغلات اصلا بعدني حتى ما اعرف. اكو ال fuel pressure، vacuum، ال load مال المحرك. ف هاي كل اللي تحتاجه هو تليفون باندرويد، وهذا الجهاز اللي هسه اقدر افصله اذا تشوفوه، يعني ربط رأسا على العقل. باي سيارة، اي سيارة من موديل 96 فما فوق، يربط وياه راسا يكنك وياه. وشكرا.